بس نوصل لوبتيك جيومتريك نكملو فيها البروغرام ان شاء الله. داكوغ، فكروني شنو كنا درنا لا سيونس ديال اليوم، شنو كنا خدمنا فيها. يلا غير دخل. يلا اللي دخل يقول لي ليماج واش واضحه باش نبداو. الا كانت واضحه غادي نبدا. يلا فين خليناها قبيله؟ شنو كنا خدمنا؟ درنا جو بونس دي اوتر بلان. ياك كنا خدمنا دي اوتر بلان. دابا غادي نديرو لو بريزم. ابري دي اوتر بلان باردون غنديرو لو بريزم تابعه ميغوار بلان لا فاس باراليل وغندخلو لي سيستيم سفيريك. يلا نبداو. دونك نتسناو شويه ونبداو. حاولوا تبارطاجيو او ماكسيموم باش كاع اللي باقي فايق يقدر يستافد. يلا دونك دابا غادي نشوفو لو بريزم. نحاول نكتب بالاحمر وقولوا لي واش كيبان. هاد الاحمر واش كيبان الاخوان؟ بالنسبه للاحمر السيلو الاحمر واش كيبان؟ قولوا لي واش كيبان ولا. باين. يلا دونك لو بريزم هو واحد لو سيستيم اوبتيك بيان سور formé par deux dioptres plans non parallèles. D'accord? Donc le prisme est un système. C'est un
كنحاول نعطيكم لي ديفينيسيون حيت كتكونوا مطالبين بهم. سي ان سيستيم d'accord formé par deux diôtres plans non parallèles et constitués par un milieu d'indice de réfraction et constitué par un milieu d'indice de réfraction n. D'accord. بالنسبة للسامبول ديال البريزم كيكون داير بحال هكا. سمحوا لي نقاد التليفون حيت كيطلع. هاد البورطابل يلا. دونك هذاك فوالا فيه دو ديوتر نو باراليل. فوالا هذا هو. دونك هنا كتكون واحد لونغل ا. داكوغ. بالنسبه لي غايون شنو كنطراسيو قبل؟ كنطراسيو لي نورمال هما الاول غادي نطراسيو. دونك النورمال الاول غنطراسيو كوم سا. D'accord. Donc le rayon qui compte داخل بحال هكا لو rayon incident ها هو. هذا سي لو rayon incident. حاول درتو عوج مي حاولوا نتوما تقادوه. داكوغ. هاد لونغل اي 1 هاد لونغل كنسميوها اي 1. هاد الغايون شنو غادي يوقع ليه؟ غادي يديفي بواحد لونغل. دونك هادي سي ار 1 ou bien I, c'est la même chose. نسميوه I. هذا نسميوه I. هذا غنسميوه R. دونك هنا عاوتاني غندير لا نورمال. ici غادي ندير لا نورمال ديالي. D'accord, donc l'angle يخرج بواحد جو بونس راكم درتو. الوغ هادي غتولي هي لونغل ار بريم وهادي سي لونغل اي بريم. دونك هاد البوين هادي غنسميها اي وهاد البوين هادي غادي نسميها جي. داكوغ. دونك الفا عندي ا عندي هاد لونغل انسيدون هادي لونغل ريفراكتي هادي لونغل انسيدون الثاني وهادي لونغل ريفراكتي الثانيه. سي بون. يلا نكملوا الاخوان. دونك منين كندير الامتداد ديال هاد الغايون هذا مع هذا
كيعطينا واحد لونغل كنسميها لونغل دي. لونغل دي داكوغ. الوغ هاد لو بريزم هذا شنو هما لي فورمول برينسيپو لي خاصكم تعرفوا. دونك لي فورمول برينسيپو ديال البريزم، دونك غادي نكتبهم لكم هنا. Caractérisant le prisme. Caractérisant le prisme. دونك شنو هما هاد لي فورمول كاركتيريزون لو بريزم؟ لا فورمول الاولى كندير لوا دو سينيل ديكارت في البوين اي وفي البوين جي. سي كلير، حيتاش هاد البريزم هذا كيكون عنده واحد لانديس ان، داكوغ، وهنا اغلبيه كيكون لانديس ديال لو فيد اللي هو 1. مي ديكا حدا ولا يعطيكم هاد البريزم ايميرجي في شي حاجه، مثلا في ليسانس ولا في الميركور ولا شي حاجه بحال هكا، ديك الساعه لانديس اللي على برا ما كيكونش كيساوي واحد، داكوغ. دونك حداو مع هادي، الله يجازيكم بخير. الوغ نجيو لي فورمول اللي كيكاركتيريزيو لو بريزم. سي كلير. الوغ الفورمول الاولى هي هادي، عندنا هذا عنده ان وهنا كاين ان 1 وهنا ان 1 ايكال 1. دونك ان 1 سينوس اي ايكال ان سينوس ار، داكوغ. عندنا لا فورمول الثانيه اللي هي ان سينوس ار بريم ايكال ان 1 سينوس اي بريم. دونك هادي راه اي بريم، اي بريم هادي. سي كلير. وعندي لونغل ا، داكوغ، ايكال ا ايكال ار بلس ار بريم، ولونغل دي، لونغل دي ايكال اي بلس اي بريم موان 1. دونك هاد لي زيكواسيون هما اللي كيكاركتيريزيو لو بريزم. سي كلير. نتمنى يكون هادشي واضح. يلا دونك نكملو دابا. هذا هو لو بريزم. غير حداو بعض المرات راه كيقدر يعطيك الغايون جاي من هنايا وكيقول لك تراسي لا مارش ديال لو غايون. دونك نتوما كيف ما جاكم لو غايون عرفوا كيفاش تراسيو لا مارش ديالو. ديروا لي نورمال، النورمال الاول والثاني، وتراسي لا مارش على الغايون ديالك، داكوغ. يلا نكمل. دابا غادي ندوزو لي كونديسيون ديميرجونس ديال لو بريزم. لي كونديسيون d'émergence du prisme. Donc, غادي نديرو les conditions d'émergence ديال le prisme. D'accord. بالنسبة لي conditions d'émergence ديال le prisme الإخوان شنو هما؟ Alors, les conditions هما أن هاد l'angle d'incidence I نورمالمون كتكون كتفاري اونتر 0 و بي دومي، داكوغ. الا كانت لونغل طالعاك من هنا راه غتكون ايكالا بي دومي، ولا غتكون جايه بحال هكا غتكون ايكال 0، داكوغ. يلا تبعوا معايا شنو غادي نديرو. دونك اون
كتفاري اونتر 0 اي بي دومي. حاجة باينة هادي صافي. هي غتكون كتساوي 0 اولا واحد لا فالور كبر من الزيرو، اولا غتكون كتساوي بي دومي اولا واحد لا فالور صغر من بي دومي. سيتادير ان هذاك لونغل اي راها كتفاري ما بين 0 و بي سور 2. جو بونس هادي راها واضحة. يلا اش غيولي عندي دابخي لا لوا دو سينيل ديكارت. شنو عندنا؟ عندنا n sinus r égale sinus i. داكوغ. علاش؟ حيتاش n1 راه هي واحد، دونك كتولي عندك n1 sinus i كتساوي n sinus r. داكوغ. حيتاش لانديس ديال لاغ ولا ديال لو فيد راه هو واحد. يلا دونك n sinus r égale sinus i حيتاش لانديس ديال لو فيد égale 1. سي بون. لونغل اي égale بي دومي حيتاش حنا غنخدمو في لا كونديسيون ديميرجونس. لونغل اي égale بي دومي. سيتادير بلي هادي غتجيك بحال ما هكا كتساوي دومي مع لا نورمال. يلا نكمل. دونك لونغل اي égale بي دومي. الا كانت لونغل اي égale بي دومي اش غتولي عندك؟ غتولي عندك ان سينوس اشنو ار. شنا هي؟ فوالا سي لونغل ليميت. راه حنا شفنا هادشي في البروميير سيونس. اش غتساوي؟ غتساوي واحد. داكوغ. دونك n sinus l'angle limite égale à 1, c'est-à-dire que sinus l'angle limite égale à 1 sur n. D'accord. إلا بغيت l'angle limite راه غادي ندخل l'arc sinus. راه ديجا خدمنا هادشي. Alors la première condition باش يكون عندي émergence خاص هاد لونغل ار. داكوغ. لونغل ار اللي هي هادي خاصها تكون انفيريور على لونغل ليميت، ما تكونش كبر منها. صافي. دونك الا كانت كبر منها ما غتبقاش عندك ريفراكسيون. سي كلير. دونك خاص لونغل من هنا شنو غادي نجبد؟ خاص لونغل R تكون inférieur à RL. D'accord. Donc هذه هي la première condition ديال l'émergence. واش واضحة الإخوان؟ يلا ندوزو دابا la deuxième condition. La même chose au point J. داكوغ. هنا هادي راه او بوين اي نسيت ما كتبتهاش، كتبوها هنايا او بوين اي. ندوزو دابا او بوين جي. او بوين جي خاص تكون عندنا اي بريم لا ميم شوز حتى هي تكون كتفاري اونتر 0 اي بي دومي. داكوغ. دونك اش غادي يولي عندك؟ يولي عندنا ان sinus R prime égale sinus E prime avec E prime égale P demi. D'accord. Donc غتولي عندنا n sinus R prime limite voilà égale à 1, c'est-à-dire que
sinus R prime limite égale 1 sur n. Donc, هي هذه. Alors, la même chose حتى هي. Deuxième condition d'émergence. أشنو خاص يكون؟ خاص تكون عندنا R prime inférieur à R prime limite. Sinon ما غتكونش عندك réfraction. D'accord? يلا. هذه première condition. هذه la deuxième condition. ما فهمتيش n sinus R1 égale à 1. واخ شحال هي i راه i كتساوي بي دومي. شحال سينوس بي دومي؟ سينوس بي دومي راه هي واحد. بالنسبه اللي سولني على انه ما فهمش هذيك n sinus R1 égale à 1. دونك راه عندك i égale à pi sur 2 c'est-à-dire sinus pi sur 2 راه هي واحد. شتو هادي عوضوها هنا. صافي. باقي ما كملتش الاخوان. سي كلير؟ واش واضح هادشي؟ نكملو. يلا دونك عقلوا لي على هادو مزيان. هادي عقلوا عليها حيت غادي نحتاجوها. با دو كيسيون. يلا نكمل. يلا الاخوان. يلا اشنو شفنا؟ d'après les relations caractérisant le prisme. شنو عندنا؟ on a deux points à la ligne. A égale c'est R plus R prime. D'accord? Yak avec d'après la condition d'émergence. شنو عندي؟ d'après la condition d'émergence عندنا بلي R inférieur à RL ou R prime inférieur à R prime L. C'est bon? يلا. Donc عندنا R inférieur à RL, R prime inférieur à R prime L. C'est-à-dire إلا كانت R inférieur à RL R prime inférieur à R prime L. Donc هذه كنا سميناها واحد. أنا نديرها لكم بالحمر. هذه سميناها واحد وهذه سميناها جوج. 1 plus 2 شنو غادي يعطينا؟ يعطينا بلي R plus R prime inférieur à RL plus RL prime. C'est clair? يلا نكمل. شنو هي هادي؟ فوالا هي A. يلا c'est-à-dire بلي A راه inférieur à RL plus R prime L. RL et R prime L كيفاش دايرين؟ إلا جينا لهنا عندي سينوس RL هي واحد على N وعندنا سينوس R prime N هي واحد على N. داكوغ؟ هانتوما
شنو عندي avec et on a aussi sinus RL هي 1 sur N وعندك sinus R prime L هي 1 sur N c'est-à-dire باللي RL راه هي R prime L c'est clair donc RL راه هي R prime L alors شنو غتولي عندنا A inférieur à jauge RL d'accord donc ها هي la condition troisième condition d'émergence pour A واش هادشي واضح c'est clair يلا لا كان واضح ندوزو لا ديفياسيون مينيموم يلا il y a des questions إلا ما كانش حتى question ندوزو لا ديفياسيون مينيموم après غندوزو la déviation voilà c'est la déviation minimum يلا يلا بالنسبه لا ديفياسيون مينيموم كيقول لك باللي هاد ديفياسيون دي كتكون صغيره داكوغ سي كلير وديما في هاد لا ديفياسيون مينيموم كيقول لك سي اون اون ديفياسيون مينيموم مونطري كو انا غنقرا لكم هنايا لا كيسيون كتكون هي في لي كيسيون montrer que n égale sinus dm plus a sur 2 sur sinus a sur 2. Alors, c'est une question. Pour la déviation minimum, كتكون عندنا l'angle I égale I prime égale à IM. يعني واحد l'angle d'incidence minimal. R كتكون عندنا R égale R prime égale à Rm. C'est clair? Donc كنعرفو بلي déviation D normalement شنو كتساوي c'est I plus I prime moins A puisque I هي IM و I prime هي IM c'est-à-dire اش غتولي عندنا دي ام كتبقاش ديك كتولي سميتها دي ام غتولي هي جوج اي ام موان ا داكوغ و لونغل ا اللي كتساوي لك
R plus R prime غتولي هي جوج RM. D'accord? Ou bien 2R. Ça fait? C'est-à-dire باللي A égale R ou bien RM. خليوها R, d'accord? خليوها غير R ماشي RM. نسميوها R. R sur 2. يلا نكملو. Donc باش نوصل لهادي كنحط la condition de Descartes. Pour la première condition de Descartes اللي هما كاينين عندنا في les équations caractérisant le prisme. اشنو عندي؟ يلا d'après la loi de Descartes. شنو عندنا؟ عندنا sinus I égale à N fois sinus R. D'accord? C'est-à-dire N égale sinus I. شنو ولاش قلنا؟ ولاش هي I M. Voilà. Sinus I M sur sinus R. D'accord? Donc شنو هي I M؟ نجبدوها ليا من هنايا. هانتوما غنسمي هادي 1 2 3 4. D'après 3 شنو عندي؟ هاي لي فاسيل. داكوغ هادشي راه ساهل. D'après 3 on a جبدو ليا من هنا I M. I M égale D M plus A sur 2. D'accord? Ou d'après 4 شنو عندي؟ D'après l'équation numéro 4 on a R égale donc c'est normalement c'est R égale à A sur 2. قلبتهم R égale à A sur 2. شي مع الليل راه كنحس بدماغي ناس. c'est-à-dire بلي R égale à A sur 2. donc غادي نعوض هادو هنا. شنو غادي نلقى؟ N égale donc غادي نغومبلاسيو هادي وهادي هنا غنلقاو شنو بغينا. donc N égale sinus IM اللي هي DM plus A sur 2 sur sinus R اللي هي sinus A sur 2. D'accord? Ce qu'il fallait démontrer. C'est clair? D'accord? Oui, حيتاش R donc غنسميوها R seconde. سي بون حيتاش في لي سامبول بالنسبه لي سامبول هنايا سميوها ار سكوند هادي باش ما تدوخوش حيتاش نورمالمون هما كيعطيوكم ار 1 ار 2. واش فهمتوا ولا لا؟ سينو خليوها ار ام. سينو خليها ار ام. ار ام خليوها ار ام الاخوان. دونك سي ار ام خليوها ار ام. داكوغ ار ام فين هي عاوتاني ار ام خليوها ار ام. هنا عاوتاني ار ام. داكوغ دابا غندوزو لا مفاس باراليل.
كاين حتى شي كيسيون؟ ندوزو لام افاس باراليل. لا لام افاس باراليل. بالنسبة للام افاس باراليل formé par deux d'autres plans parallèles. D'accord? لام افاس باراليل هي واحد اللام كتكون من دو ديوتر باراليل. الا شفت من دو ديوتر ودرناهم باراليل كتسمى لام افاس باراليل. داكوغ؟ دونك كتكون بحال هكا. بالنسبه لا ديفينيسيون كتبوها بحال هنايا. هنا غديرو سي ان سيستيم فورمي. هنا كيكون عندي واحد ونجي عندي واحد الغايون انسيدون بحال هكا. شوفوا دابا شوفوا دابا واش طالع. راه من لا كونيكسيون. كاع الوقت اللي كنختارو ماشي مناسب من الكونيكسيون. يلا الا رجع دابا نكملو. صافي الا رجع نكملو. يلا دابا مزيان قولوا لي ليماج واش كتبان. دونك هنا عندنا لونغل اي 1 هنا سي لونغل اي 2 هنا سي لونغل اي 2 داكوغ. هاد لونغل هاد لونغل اي 2 ici c'est l'angle à 3. واش واضح دابا مزيان؟ يلا نكمل. فهمتوا شنو هي لا فاس باراليل ياك؟ راه قلنا كتكون حيت هذا راه ديوتر وهذا ديوتر. داكوغ؟ دونك دو ديوتر باراليل. من السميات عرفوها لا فاس باراليل. يلا دونك غنديرو الامتداد ديال هذا. خصمو داكشي يكون مقاد مزيان. داكوغ هاد البوان هادي غادي نسميها اي. هاد البوان سي بوان اي وهادي داكوغ نسميوها جي ولا سميوها اي 2 اللي بغيتو. دونك هنايا الامتداد ديال هذا كيعطيني هنا واحد البوان كنسميوها اش. سي كلير؟ فوالا
يلا اجيو معايا باش نديرو لا لوا دو ديكارت بالنسبه للبوان اي ou bien le point I1 et le point I2, d'accord? Ou le point I2. يلا d'après Descartes شنو عندي؟ d'après Descartes ou bien la loi, كتبوا la loi Descartes شنو عندنا؟ عندنا N1 sinus I1 égale N2 sinus I. عندنا N2 sinus I2 égale N3 sinus E3. هانتوما N1 sinus E1 égale à N2 sinus E2. N2 sinus E2 égale à N3 sinus E3. C'est-à-dire que N1 sinus E3 sinus E3. D'accord? Donc, je n'aurai pas عندك. C'est-à-dire que N1 sinus I1 égale N3 sinus E3. D'accord? هادشي مفهوم. اجيو معايا دابا. دونك لوبجيكتيف ديالنا في هاد لامه فاس باراليل هي نديتيرمينيو لو ديبلاسمون لاتيرال ديال لو غايون انسيدون. داكوغ هو هاد اش اي تسمى لو ديبلاسمون هادي لو ديبلاسمون لاتيرال اللي هي اي 1 اش. لو ديبلاسمون لاتيرال ديال لو غايون انسيدون هي اللي غادي نديتيرمينيو هادي. واش واضح؟ دونك كيفاش نقدروا نديتيرمينيو هاد لو ديبلاسمون لاتيرال اي اش ديال لو غايون انسيدون. يلا كيسيون ديتيرميني. نعطيكم واحد لا كيسيون هي ديتيرميني le déplacement latéral du rayon incident. Et un H كيرمزوا ليه بدلتا. واش ليماج واضحه الاخوان؟ قولوا لي واش ليماج واضحه. هاد نكملو. ليماج واضحه ولا لا؟ شوفوا فاش ترسموا هادي حاولوا هذا ديروه هنا. داكوغ باش تكون هاد لونغول هادي كبر من هادي. صافي حيتاش انا بعدتو. دونك حاولوا هذا نتوما جيبوه هنايا ديروه شويه قريب. ديروه هنا فاش ترسموا. واش ليماج واضحه؟ نكمل.
هادشي التليفون ما كتبتوش. هنا كيكون واحد ليبيسور ايكالا او، ديك لا ديستونس ما بين لي دو لام. دايره بحال شي كوندونساتور هاد لامي. واش مزيان دابا نكملو؟ انا مسحت الكاميرا ديال التليفون سعد، مسحتها. كتخرج ما خدمتش ليه. ها هو رجع. اللايف كيتقطع، راه مشكل في الكونيكسيون. حتى هاد الوقت ديال نهار الفجر كاع ما خدامش. قبيله قبل كان خدام مزيان. غادي نكملو يلا. هاد لا نورمال هادي قربوها شويه هنا، ديروها هنا داكوغ، باش تكون عندك لونغل اي ان كبر من اي دو. مال هادي شدوها داكوغ، راه حاجه انا مع الزربه. حاولوا تجيبوها هنايا، سينو حتى الاخر نصيفط لكم فوطو ديال لاما فاس باغال. يلا دونك الا شفتو معايا غادي نوطي هنا واحد لونغل. هاي هاد لونغل هادي سميوها جي. يلا الاخوان الا لاحظتوا معايا هاد لو تريونغل هذا، هاو لو تريونغل اي ان اش اي دو هو واحد تريونغل ريكتونغل. دونك هاد لو تريونغل هذا ها هو اي ان اش، هو واحد لو تريونغل يلا. وكاين اللي ما كينعش كاع. عندنا لو تريونغل، لو تريونغل اي ان اي دو اي ريكتونغل. داكوغ يلا. سيتادير الا بغيت نحسب سينوس لونغل جي اش غتساوي لك؟ فوالا سي اي ان اش سور اي ان اي دو. واش ليماج باينه الاخوان؟ نكمل، قولوا لي واش كيبان لكم مزيان.
واش ليماج ما واضحاش؟ ناري لا كونيكسيون، الناس وصلوا للسيجي وحنا باقيين طايفين معاهم. والله كيتقطع. المهم قلنا سينوس جي، سينوس هاد لونغل جي ايغال اي ان اش سور اي ان اي دو. سينوس جي اي ان اي دو افيك اي ان اش راهي دلتا. داكوغ، يلا سيتادير اي ان اش ايغال اي ان اي دو مضروبة في سينوس لونغل جي. نكملو. دونك اي ان اش ايغال اي ان اي دو سينوس لونغل جي افيك. إلا لاحظنا قلت لكم قربوا هادي باش تبان لكم. إلا لاحظنا لونغل اي ان راه هي لونغل اي دو بلس لونغل جي افيك اي ان ايغال اي دو بلس جي افيك اي ان ايغال l'angle J plus I2. I1 égale à l'angle J plus I2, c'est-à-dire l'angle égale I1 moins I2. إذن شنو اللي عندك؟ شوف اللي عندنا I1 H égale I1 I2 sinus I1 moins I2. ولكن l'expression ديالها راه داكوغ. I1 I2 راه خاصني نديتيرمينيها صافي. il faut déterminer I1 I2. هادي راه ما عنديش هادي I1 déterminer I1 I2. داكوغ. يلا غنجيو لهاد الريكتونغل هذا اللي عندي هنايا I1 I2. داكوغ. دونك نسمي هاد البوان هادي I1 بريم. غنقطع هاد الريكتونغل I1 I1 بريم I2 هاد الريكتونغل هذا ونديتيرميني منو I1 I2. يلا دابخي ياك كيبان الاخوان. غير نكمل. نقطع هاد الريكتونغل هذا. يلا اون دونك هنا عندك I1 I2 I1 بريم
I2 هذه هي لونجل I2 وهذه هي E. دونك شحال كوسينوس I2 كوسينوس لونجل I2 E sur E1 I2, c'est-à-dire E1 I2 égale E sur cosinus I2. D'accord. إذن شنو اللي عندنا فينالمون شنو غادي نلقاو؟ Finalement, on trouve E1 H اللي هي دلتا égal donc نعوضو E1 E2 بلا غولاسيون ديالها E1 E2 d'accord donc هي هادي